احنا دابا في هذا البرايم. بالنسبه لي برنامج لاله العروسه فتح لي بواب كثيره لانني تعرفت على راجلي بزاف. الحمد لله اللي تنتلاقاو معاه، الله يعاون الله يسهل العرسان، الله يكمل بخير. المده اللي قضيناها مع العرسان انها كنا استفدنا بزاف، تعرفنا بعضياتنا. يعني مده ديال 4 سنين عاد غنعرفها واش عرفني مزيان، عرفنا حنا في شهر واحد. السهرة السادسة لبرنامجكم لاله العروسة تتخذ كموضوع لها الطبخ. لا الطياب ما نخافش منه. انا وبقى سخونه. موعدكم مع السهرة السادسة وجميع ضيوفها يوم الجمعة على الساعة 9:45 مساءً.